ترى حلوين الثياب علي. لا مو حلوين. سارة ليش لابسة ثيابي؟ انت دائما بتلبسي ثيابي يا ترى، وانا ما بحكي لك شي. روحي غيري ثيابي والبسي ثيابك يلا يا سراقة، لازم تستأذني مني قبل ما تاخذي ثيابي. بالله شو لك تفكري انه ثيابك حلوين؟ إذا ثيابي مو حلوين ليش لابسيتهم؟ ولما بدك تكذبي فكري بالكذبة قبل ما تحكيها. ضحكتيني والله وما كان جاي على بالي أضحك. احكي بلا سنون ان شاء الله. ما بيهمني، ادعي قد ما بدك. هلا روحي غيري ثيابي ورجعيهم على خزانتي يلا. ماشي بورجيكي يا كلبة. انتي الكلبة.